هاي ام العربية اكيد ثلاث ارباعها تشرب. لازم يخلون جامع، ملهى. السلام عليكم يا اخوي. اليوم الوضعية بالبصرة ناس وناس، اكو ناس عايشه واكو ناس عايشه بالضيم. يعني اكو ناس عايشه بوظايف، اكو ناس عندها شهايد ولحد الان يعني ما متعينين. وعن هم من حقوق بهذا البلاد لازم نتعين وإن رواتب وإن كل شيء. يعني كل شيء، يعني اليوم عمره واحد عمره 30 سنة لحد الان لا عنده بيت ولا متزوج ولا موفرين له اي شيء. اي بعد هذا اللي عنده واحد اللي بقلبه يطلع بلسانه. اي لازم ينضاف كل شيء، كوفيات للشباب، يعني كل شيء يتوفر، حتى مشروبات. اي بعد هذا الحقيقة واحد الشيء. المشروبات. بعد اليوم الشاب يعرفها وحتى الشايب يعرفها. المشروبات يعني شنو؟ لا. بعد مشروبات كحول ما كحول، الناس شلون الدول بارات وملاهي بالشارع. طبعا لازم يخلون جامع، ملهى، يا اللي يعجبه يطب منا ولو منا، هو الزين يبين والشين يبين. المجتمع البصري ما اي يعني المجتمع البصري اليوم شباب مظلومة، تريد نوادي، تريد بارات، تريد شغل، تريد عرس، تريد بيوت، تريد وظائف. هاي يعني وانا واحد ما عندهم لا بيها ولا كل شيء ما عندي. يعني النوادي والبارات يعني. هي مهمة اليوم، بس شوف اربيل، شوف بغداد، هاي الشغلة متوفرة، يسموها اربيل معارض، اربيل النوادي الليلية.